يلا. هنا تاك هواي هواي، تاك كلش هواي موجودين هنا. بي كلش هواي. خاب اخذ لك طيارات، اخذ لك زراب على راسك، والله طيح حظك. يصير براسك خير. وين انت هسه وين؟ راح اجي اكنس لك المنطقة كنس. يلا خل نشوفك والله. روح روح روح، بس اوصل ما اريد. هذا انت وياي. راقب هسه راقب. دور لي دبابة، دور لي دبابة. اكو دبابة. دبابات كذا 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 ذي الدبابات. تحاول واطق. نزلنا هنا على هاي المنطقة. قتله قتله قتله، خرب امك. ولك قتلته اصلا، بس هو مات ورجع عدل. ايه طبعا. فوق انا Anti-tank soldier east of your location. قاعد يدخل فوق انا. Objective Echo is lost. Objective Alpha is باي. فجرها الله لا وفق. طيب اكو هاي دبابات تدري شو يصير بين علاوه عند الشقة؟ ذول مطورين level هم ديك، فيركب بها هذا شو اسمه طلع الشيطان مال اسقاط جوي. طيارتي بعيدة عنه قبل يصكني. We've just taken control of objective Bravo. We've lost objective Foxtrot. اكتب اكتب هذا مواجهة. Enemy helicopter east of your current position. Objective Alpha has been lost. الله اكبر علاوي، سويت لك لهم بالنفاثه ما لحتهم طلقه واحدة، خلوني انزل منها مثل الكلب. بابا جات راس من يمي لا تخوف. هسه خلنا ناخذ لك الهليكوبتر واعيد لك الامجاد. يا هليكوبتر يا امجاد، بابا جات راس من يمي والله كلها تخوف. طب بس اصبر لي، بس اصبر لي، خل اخيك الزم الهليكوبتر وتشوف اللي انا علق سلف سلفان. يعني قصدك تضيعها؟ لا انت لاحظ ذاك الصافي. والله اخاف من كلمة الصافي. غير ترسمين تميت. لا يا ميت، واحد جاي يتحارب ولد. جيتك وعلي، وعلي جيتك، انا عليك. قدامنا قدامنا قدامنا. Objective Echo neutralized. ليش هسه جاي؟ اذا ذب طلع؟ لا للاسف ما اقدر، لازم اختار فد شخصية خاصة. يلا فد الشاي عمد لا حد ياخذه، فد الشي اصلا. هذا بالدواب راح يطب لي. يوج وج كنا جمريه يوج. يما وي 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 تيزاب، اخذ السيارة واطفق. يا جماعة يما وي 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 تيزاب، يما وي وي تيزاب، يما وي وي تيزاب. Commander is online. هذا الصدى سويت لروحك فحل وصار لك ساعة. لا والله عاقل هواي. يما يما عشوني يما. لا راح اصعد لك الهم يعني كانهم. والله واصعد انا رايح رجال مودع. هاي اول واحد، هاي اول واحد قتلته اليه. في ولا في. ما خليت لك على حالهم ابو حسني. انت واعي متت؟ بعدني ليش؟ باي والله نكسه هاي الدبابات يكرم الله. ولك ها وين حطه بيه؟ هسه طلقه على الاقل. ها وين؟ الله يكرم الله لو انقص فرقا ما ياخذ ذيك هامة. شنو هذا؟ هاي damage هواي هذا، هاي damage هواي هذا. ياهو ولك الطيارة damage. جونت عليك ابو حسنه، وين هذا الجوال اللي معك؟ طيارتين عليك. بس هم الوقوف. لو هاي الطيارة كانت تأدي بالساعة، انا قلت لك ودي طيارتين يا هو انت هتلر. لك ما غير طلعت انت ما تجي افخخك. خلك انت زي افخ. هاي دبابتي مش مرات القاعدة ما حد ياخذها. انا عندنا نقص دبابات. خوف زربه خذيت لك واحدة. يلا جاي كان عاجل كلب يلا. عين بتم على حظ ايدي من دبابات عيني. طيارات طيارات. هاك شوف طرفت الطيارة. اوكي دبيت شوية. سويت عليك بعد. ولا تدوس R3 شو زربة. واحد هاي أربعة. L3 اي هاي ال boost. يا ابوي صكونه علي. دب سموك دب سموك. ساق دبابة ساق دبابة هو. ويانا علينا هذا. يا ابوي طبلنا سوء علي. يكرم الله راح يختصمونا بالقاذفات. ولك ذولا مثل الدود هنا. ولا كيف زلمة احنا. جيش المنتظر احنا يموت الموت واحدنا. جيش المنتظر احنا. خلك والله انت ما براسك حظ يكرم الله ما تعرف تلعب دو. تعال علاوي ما اجت الدبابة ناخذ حقنا بايدنا. تعال فجرته روح فجرت حتى الطيارة فجرته. لا والله ما فجرته. خذيت حقي وزايد ما لك غرض. اريد اعيش اريد اعيش شباب. والكوش اريد اعيش. عم بيناتنا الله يكرم علي. ازرب على رينبو ذات الحكم. هذا هيك حسب الطف خرب مني. لك شنو؟ انت ملحد؟ خراب حظكم. مش تلقينا هيك كتني. لا والله زعمه. والله زعمه صدق. يعني لو والله كون رسمت قدام اربعة. لا رسمت بنص اربعة وحاطين دبيه. جيش المنتظر احنا موت الموت واحد. قتلته. فما تلحق تقتل واحد يقتلك الثاني، تقتل الثاني يقتلك الثالث، هيك ملاطم صاير. لحقت لحق لحق اشوي. لا والله قتلت واحد شردت. اريد اعيش. هذا في الطيارة زلمة فيه جنبه. افا وينه يا ابو الطيارة هذا؟ الا اختص بله. هذا بالسوفيت حاط له علامة على السوفيت. اخ والله هاي الدبابات دمرتنا بالقرآن. بالقرآن هاي الدبابات دمرتنا. ابن بنادم انت عندك راب. بليسك. على رادار على صخام. شنو؟ هذا نايم هنا. قلت لك بالنعال. والله صدق واحد كان كضوا حديده مدري شنو. يابا تعال خلنا نفخخك على مود نقتل الدبابة. التفخيخ مالتك يابا، نشيل لنا كم دبابة بس. لكن انا جاي اعيش يعني انا تفخخني. لا عزنا الله اليك. اخذت الطيارة راح انا على السلف سلفاهم. هاي اول طيارة اعطيه من عندي. طيحوها طيحوها اي. Listen up. Objective Foxtrot has been neutralized. I have eyes on an enemy tank west of your location. وعلى على الاقل قتلتهم وياي. لا والله. القى جو الجسر خايف بعد جديد حرامات. لا جايني okay، هذا القى جو الجسر جايني. افا خسرنا مقسم ويانا. والله خلني نشوف يا على حلو انت. اي خلينا نشوف score انا ودي اروح والله يزغب عليك. طيرت نوم كذا. نشوف والله نشوف score شنو هو. ها ايه ها ابلع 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 اربعة. هاي الخبصه كلها كانت اربعة. عمو داكم مو حاطط. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ ابلع ابلع. عادي عادي يا اخوي، انا انتهيت بالطيارات. انتهيت بالطيارات، انت بمن انتهيت؟ كانت الاربعة. انت جبت كلات خويا كربيك يا فاشل. اربعة كلها هاي الاربعة غير فنك شنية. ايه بالطيارة عزيز. بالتفخيخ بالتفخيخ هاي. ايه والله لو تخليني افخخك القواد. خرابيسك تفخخني شنو تجرب بيه؟ ولك هي لعبتها هيج حالاتها. شوف احط التفخيخ بالسيارة تروح تسوق على الدبابة. بوي ما تدعم الدبابة انا اطير لك الدبابة وانت تبقى عدل. ايوه انا ما اشك بهاي المعلومة انا. إيه والعباس تبقى عدل، بالعباس تبقى عدل بعد. ما اثق بيك انا، المشكلة جيب ما تحلف. جرب صدقني، حاول يعني انا اريد اثق بيك والله بودي يعني اثق بيك بس انا ما اقدر. ولك شو مسوي لك؟ ناجح ما معطيك فلوس. وعلى اخويا شغله ذاتية، شغله ذاتية اخويا عادة. خلينا نجرب هذا ال game ولو انت فاشل ما راح تدبره. زين زين باور. خليه فخخني انت بالسيارة، فخخني انت. ان شاء الله على الجايات افخخك، بس خليني اولي خليني اولي انام. بعدين ان شاء الله ما تلعب؟ اولي انام. والله خليني انام. دقيقة ما جاي. Надо оборонять эту цель! Атаковать эту цель! Оборонить эту цель сразу же! East of your position, I spotted an anti-tank soldier. Anti-tank soldier, east of your position.